السلام عليكم طلاب. مرحلة أولى، وياكم مدرس مساعد كرم رياض من قسم الصيدلة. نشرح المحاضرة Mode of Transport Across Cell Membrane. Transport across cell membranes is referring to the mechanisms that regulate the passage of solutes such as ions and small molecules through cellular membranes. يعني أنه انتقال المواد عبر الغشاء الخلوي، معناها أنه آليات التي تنظم مرور المواد والمذيبات كالأيونات والجزيئات الصغيرة من خلال الأغشية الخلوية. The cell membrane الغشاء الخلوي هو احنا قلنا وظيفته انه هو يكون permeability او permeability للسلكتيف، يكون يعني اختياري نفاذية، تسمح بمرور المواد ويمنع مرور مواد أخرى حسب ما هو المواد اللي تفيده اللي يدخلها والمواد الضارة يمنع دخولهم، هي كحاجز يعني. Permeability means that the ability to permit certain substance to pass into and out of the cell, but to restrict the passage of other substance. Hence the permeability of plasma membrane is dependent on. يعني نقصد بها أن النفاذية اختياري، قلنا دخول مواد ويسمح بدخول مواد يمنع أو يحجب مرور مواد أخرى من خلال الغشاء الخلوي، وبالتالي النفاذية تعتمد على عدة أمور. من عندها the size of molecules. أول شي عندنا size of molecules. Small molecules are easier to pass through the membrane than large molecules. يقول لك هنا أنه حسب حجم الجزيئات داخل خلال الغشاء الخلوي أو خلال السيل ممبرين. إذا كانت كل ما كانت الجزيئات حجمها صغير كل ما كان مرورها أسرع من خلال الغشاء الخلوي أكثر من الجزيئات الكبيرة، مثال عليها البروتينات. solubility in lipids. Substance that dissolved in lipid O2, CO2, steroid hormone can pass through cell membranes faster than other which not dissolved in lipids. الأمينو أسيدز and glucose. نقصد بها المواد التي تذوب في الدهون، مثال عليها الأكسجين، ثاني أكسيد الكربون، ستيرويد، وهرمونات تمر من خلال السيل ممبرين أسرع من مواد أخرى اللي تكون غير ذائبة بالدهون أو عدم لها المقدرة على أنه تذوب في الدهون، مثال عليها هذه المواد اللي هي أحماض أمينية والجلوكوز. أما ال charge of molecules, the molecules that to carry opposite charge to protein of the cell membrane will be attracted than that to carry the same. يعني الجزيئات اللي تحمل شحنات معاكسة لها تكون أسهل بالمرور من الجزيئات اللي تحمل نفس الشحنة الكهربائية. معناها أنه دائما الجزيئات ذات شحنات مختلفة تنجذب مع بعضها أكثر من الجزيئات ذات شحنات متشابهة، وبالتالي نحن دائما التجاذب أو الانجذاب بصورة عامة يكون بين جزيئتين يكون من خلال تحمل شحنات مختلفة، يعني شحنة سالبة تنجذب مع شحنة موجبة. أما شحنات متشابهة موجب مع موجب يكون تنافر، أو سالب مع سالب متنافر، بالتالي إنه تكون أقل attracted أو أقل انجذاب أو أقل ارتباط. The passage of material across cell membrane by two methods, passive transport والactive transport. Passive transport is movement molecules across the cell membrane and doesn't require energy. It depends on the permeability of cell membrane. يعني هو هذا النوع من أنواع الترانسبورت، النقل اللي يتحرك الجزيئات من خلال الغشاء الخلوي واللي يحتاج إلى طاقة، بل يعتمد على النفاذية بالنسبة للغشاء الخلوي، واللي أربع أنواع أو أربع طرق رئيسية، اللي هو simple diffusion, facilitated diffusion, filtration and osmosis. Simple diffusion is the transport of molecules such as lipid soluble molecules, gases, from the area of high concentration to an area of lower concentration. بالتالي the differences between the two areas is often termed as the concentration gradient. يعني الانتشار انتقال هو الجزيئات، هذه الجزيئات مثل الجزيئات المذابة بالدهون والغازات من منطقة ذات تركيز عالي إلى منطقة ذات تركيز قليل أو واطئ. بالتالي هذا اختلاف في التركيز يسمى بالconcentration gradient، منحني التركيز اللي هو optimum concentration، التركيز المثالي أو التركيز المعلوم، واللي يستند عليه كمصدر
لكي نقارن مع تراكيز أخرى. وبالتالي نسبة الحركة والانتشار تعتمد على عدة أمور. The rate of diffusion depends on concentration gradient, distance, surface area و temperature. concentration gradient اللي هو هذا. The higher concentration gradient between the two regions lead to faster rate of movement. مثل ما قلنا انه concentration of gradient, the higher concentration gradient between the two regions lead to faster rate of movement. يعني كل ما كان زادت منحنى التركيز بين منطقتين حتكون أسرع كحركة بالنسبة للجزيئات أو للمولكيولز. وبالتالي هاي نقطة من النقاط المهمة نعتمد عليها بالديفيوجن. أما الديستانس if the distance between two regions is smaller a faster rate of movement will occur. يعني أيضا كل ما كانت المسافة بين منطقتين قليلة كل ما زادت الحركة وكانت سريعة. أما surface area the more surface area available the faster the rate will occur. كل ما كانت المساحة السطحية أكبر كل ما كانت سرعة الحركة أكثر. Temperature means more molecular energy is present making the rate of transfer faster. أيضا كل ما كانت الطاقة كل ما زادت الطاقة وتكون متوفرة كل ما زادت سرعة انتقال المواد. أيضا شفنا شلون الحركة. The facilitated diffusion, certain types of molecules such as charged particle, large molecules like sugar, glucose, amino acids and ions doesn't pass through the membrane naturally because they don't dissolve in lipids. Hence these molecules can pass cell membrane by carrier protein أو channel protein. يعني اكو بعض انواع الجزيئات اللي قد تكون جزيئات كبيرة مثل سكر الجلوكوز، أحماض أمينية، أيونات ما تستطيع أنه تمر من خلال الغشاء الخلوي بشكل طبيعي. ليش؟ لأن هذه المواد ما تستطيع أنه تذوب في الدهون، فلذلك هذه الجزيئات تعبر من خلال الغشاء الخلوي من خلال عدة عوامل مساعدة اللي هي carrier protein و channel protein. The channel protein, these are water-filled channels and because they are hydrophilic it means that any molecules which are soluble in water can dissolve and then pass through this membrane. يعني هاي القنوات تكون مليئة بالماء وتكون محبة للماء الهيدروفيليك، يعني معناها انه هذه الجزيئات لها القدرة على انه تذوب في الماء وتنتقل وتعبر من خلال الغشاء الخلوي. Channel proteins create a passage that allow molecules and ions to diffuse through the cell membrane. يعني القنوات البروتينية حتكون من خلال المرور هذه تسمح للجزيئات انه والايونات انه تعبر او تنتشر من خلال الغشاء الخلوي، وبالتالي راح تسمح بالحركة وتكون الحركة بصورة طبيعية. اما while the carrier proteins bind to the molecule in order to transport it through the cell membrane. اما حاملات البروتين راح ترتبط مع الايونات مع الجزيئات وتسمح لها من الانتقال والحركة من خلال الغشاء الخلوي. نشوف شلون الشانل بروتين تكون فيلد مليء بالماء ويسمح انه الجزيئات انه تذوب في الماء من خلاله راح تعبر الغشاء الخلوي. اما كارير بروتين راح ترتبط بالجزيئات وتعبر من خلال السيل ممبرين. الأوزموزيس Osmosis is the movement of water through cell membrane from an area of higher water concentration to an area of lower concentration. هو حركة المياه من خلال الغشاء الخلوي من منطقة ذات تركيز ماء عالي إلى منطقة ذات تركيز الماء يكون به واطئ، تركيز الماء يكون به قليل. Osmosis depends on pressure in and out of the cells which create force exerted on the selectively permeable membrane called osmotic pressure such as absorption of water from the digestive tract to bloodstream. يعني الضغط الأزموزي راح يعتمد على الضغط داخل وخارج الخلايا من خلال حيولد قوة. هاي القوة حتخلي انه نفاذية اختيارية من خلال انه الغشاء انه يكون نفاذية اختيارية من يسمح بمرور مواد ويحجب مواد اخرى، وبالتالي مثال عليه اللي هو امتصاص الماء من القناة الهضمية وينتقل الى مجرى الدم. فهذا الضغط داخل وخارج الخلايا حيسوي انه نفاذية اختيارية بالنسبة للأغشية
لدخول وخروج الماء من خلال عدة مراحل أو عدة طرق. نعطيني 3 different solution لهذه الضغط الأزموزي اللي هو isotonic solution والhypertonic solution والhypertonic solution. الisotonic solution solute plus solvent الذائب والمذيب is occurring when the extracellular solute concentration is balanced with the concentration inside the cell. يعني هاي عندما يحدث انه المحلول متعادل الذائب مع المذيب، والتراكيز الخارجية بالنسبة للذائب تكون متوازنة مع التراكيز داخل الخلية، وبالتالي الازوتونيك solution هو water molecules still move between the solutions but the rate are the same from both directions, thus the water movement is balanced between the inside of the cell as well as the outside of the cell. يعني هنا يقول انه حركة جزيئات الماء حتظل حركة مستمرة بين المحاليل بصورة عامة، بس انه النسبة راح تكون متشابهة من كلا الاتجاهين، وبالتالي حركة الماء حتكون متوازنة داخل الخلية وخارج الخلية بالنسبة لهذا الشيء. فأما حيسوي لنا shrinking or swelling of the cell or tissue، أما حيسوي لنا انكماش أو انتفاخ الخلية أو النسيج. بالتالي بصورة طبيعية blood fluids are أو body fluids are isotonic to cell for maintaining on their size and shape. السوائل الجسمية حتكون متعادلة أو متوازنة بالنسبة للخلايا من خلال تحافظ على شكلها وحجمها الطبيعي. فهاي تعرفون انه هيكون متوازن داخل وخارج الخلية. اما الهايبوتونيك solution it occurs when the solution those that cause cell to swell or even to burst due to an intake of water. يعني هذا المحلول حيكون سبب ان الخلية انتفاخ اللي هو قد بعض المرات تسبب انفجار الخلية بسبب اخذ الماء الزائد. مثال عليه من هو RBC اللي هو red blood cells are placed in a hypotonic solution which has a higher concentration of water. حيكون تركيز الماء عالي وتركيز الذائب قليل اللي هو low concentration of solute than do the cell. Water enters the cell and they swell to bursting hemolysis then is distributed red blood cells. يعني هنا ال RBC أو كرات الدم الحمراء حيكون تركيز الماء عالي وتركيز المذيب قليل، بالتالي الماء حيدخل داخل الخلية حيسبب لها انتفاخ وانفجار الخلية، وبالتالي كرات الدم الحمراء تتحلل وتضمحل. هاي بحالة الهايبوتونيك. أما الهايبرتونيك solution it occurs when the solution that causes cell to shrink due to loss of water. هذا حيسببها انكماش الخلية وبالتالي فقدان الماء. If the red blood cells are placed in hypertonic solution which has a lower concentration of water, higher concentration of solute than in cell, water leaves the cell and they shrink. يعني بحالة ال RBC خليناه بمحلول يكون hypertonic solution اللي يكون تركيز الماء قليل وتركيز الذائب عالي، وبالتالي الماء حيغادر الخلية ويسبب لها انكماش cell shrinking، انكماش الخلية. هاي أشكال. أما ال filtration is the movement of liquid water on solute molecules across the cell membrane from high pressure to low pressure. هي حركة السوائل من خلال الغشاء الخلوي من منطقة ذات ضغط عالي إلى منطقة ذات ضغط واطئ. بالتالي تعتمد على حجم هذه الثقوب الموجودة في الغشاء الخلوي. Only solute of certain size may pass through it.